les problèmes، كل يوم تسمع الكلام اما بين الجيران. النية غابت من زمان، تبدل حال الانسان في من ندي الامان. غير السحر والشعوذة، قولوا لي وشنو هذا؟ ما بقاش في القلوب ايمان، ولا ذا يكره هذا وراها ديك القعدة وراهم هذوك الايام. الحاج الاخضر مول العمارة عليه الهضارة، السيد الاخضر مول العمارة عليه الهضارة. هاو السي الاخضر زير اللعب زير. يا غير العين والنميمة قابلينهم ديما ديما، تلقاهم في كل مكان. السي الاخضر جاي موسوس، هذاك ما يحوس باين مش في الجيران. يا حياته هو هارب على العباد ديما يكذب، تالي فيهم راه يسال. حتى العيشة غلت علينا، اللي فينا يكفينا، ان شاء الله يتسكن الحال. الحاج الاخضر مول العمارة عليه الهضارة، السي الاخضر مول العمارة عليه الهضارة. هذاك تاع واش هذا؟ بينيسيلين. وش؟ أبي شيخ. وش؟ جابوا سفيان معاه. بصح وش هون هذا؟ وش هون؟ لا غير لقيتو في برا محطوط هكذايا، ما غاضني جبتو للدار. راك شوف واقيلا ما كلاش واحد يومين، شوف مبليسي مانيش عارف شكون حطو، والله ما على بالي انا. منين جاتك الحنانه هذه يا سفيان؟ انت راني قريب نخرجك من الدار وعود تجيب لي في الناس، انت راني قريب نطيشك من الدار. يا الشيخ ولا غير كي شفتو محطوط هكذاك، غير شفتو تقول شفتك انت يا شيخ. ما راكم تروحوا للسبيطارات تدوروا اللي تلقاوه تجيبوه لي، انا راني رايح نموت. لا ما انا راني لازم لي شكاير كيما هذا. وشكون هذا؟ يا شيخ والله غير انا خديت رايو. ايه وش؟ انسان هذا رمضان يا شيخ، مرمي في الارض خليته انا عاونته وطلعته معاه. لا غير غير تقول بابا، والله غير تقول بابا شيخ. على بالك perd la mémoire، انا نهضر معاه ما يواجب ما تالف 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 كاع. شوف اسمع، انا اللي رايح نبردي دوك la mémoire، سخيب روحي ما نخرجش لداري. سبحان الله، انت دوك على بالك كون كش ما يصرى يموت ولا نبازو. شيخ بزاف عليك راه. خلي ما تمسش. فهموني دوك انا هذا شكون؟ هات هنا محمد. كاش صحيت؟ واش راك؟ واش اخوي؟ الريق تاعي راه ناشف. يا واش؟ خاصني قرعة كازوز وشوية كبدة. راح نجيب له شوية كازوز. وين تجيب له شوية كازوز انت والكبدة؟ كش ما كلينا الكبدة، انا عندنا 14 يوم ما ذقناهاش الكبدة. هذيك راهي تاع برك، هاي كلش راه هنا في القرعة، القرعة راهي مليانة الله يبارك فيها، الكبدة، اللحم، مرقاز، هاو البوشي هنا كاين كلش. تخلص لك هذه القرعة ان شاء الله طفتن وندوك لداركم تروح بربي ان شاء الله. يعطيك الصحة. ولا ما كانش؟ ما كانش حبة بنان ولا تفاح؟ يا وا ما عندناش هنا، رانا حنا معادين هاد الحوايج. هذه الشكارة راهي فيها كلش، هذه الا داروها لك راك خلاص. دوك ان شاء الله تبرا ويدوك الذراري ان شاء الله ترجع لك الذاكرة نتاعك ان شاء الله. خاطرك انا عندي معاهم حكاية من بعد. هات برك خلي لي القرعة هذه. نوض نوض نوض، الراجل راه رايح يذوق. نوض نوض، عندكم نص ساعة تديروا له حل، sinon نتوما كاع تلقاو روحكم بقرعه قرعه كيما هذه، وما مش اللون هذو حمرة. صح بصح شيخ ما تسمعلوش كي يهضر معاك او تلف la mémoire يقول n'importe quoi، غير ما تسمعلوش. روح لا كاش ما حكى لك ولا شيخ. ها مصيبة المصيبة سيدي، انت عندك دراري، انا من السوق هبلت دخلت لقيت روحي. القفة ما فيهاش بنان ولا كاين ولا زوج. ها كاين القارص برك، لا ما يضرك ما عندناش. كاين القارص وكاين البصلة، ها مش شربناك. هاي البطاطا راهي اللي طايرة في الاخر. هذو ما مش هنا، راه هنا غير اركض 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 خويا، دوك تريح ان شاء الله. سفيان قفة شافها يا واش من قفة؟ رفد السيد القفة نديها انا وتطلع عليها هذه قال لي فيها حبة البنان. هدر شاف القفة يا راجل وبدات ترجع له الذاكرة. واش بيك؟ ادوه جهة الكوزينة دوك ترجع له كلش. هيا رفدوه. لطفي هيا عاوني. ارواح ارواح. لا. قال لك والو الشيخ، ماشي يهضر. فطن شاف سمع البنان برك وشاف الطلاعه، نوض الدول الشمره تاعي ريح. يقول له الصباط، هاك هاك البس. مسكين ما يشفع على والو شيخ. دوه للشمبره يريح. روح روح خويا. لا. منا منا منا. روح، عندك او يتقرع عندك. courage courage. حطه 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 في الشمبره، حطه. روح روح. روحي روحي روحي. شكون هذا؟ يا ودي روحي شدي، حطي حطي لهيه، وجهي راه صفار، راني راح نموت انا. روحي. الله لا تربحك، صفرتوا لي وجهي، يعني هبلوني انا يا هذا الذراري. سبحان الله، هذا سفيان مصيبه، هذا سفيان مصيبه هذا. شكون هذا؟ يا ودي وانا عرفت شكون هذا؟ انا يا روحي قريب ما عرفت شكون انايا. جايبين لي راجل من برا، قالوا لي طايح و accident منا ولا فيهم الخير. هذو الذراري داروا لي غير المشاكل، اليوم بانت لهم السيد. لو كانش ما يصرالو في هذه اللي راني حاير فيها انايا، ما فهمتش كيفاش جاتهم اليوم الحنانه. تسمى انت ما تعرفوش كاع؟ ما نعرفوش، دخلت لقيتو هنا دركا بنتي، قالوا لي باللي جاتو مش عارف انايا طاح في الطريق ولا قاسوه ولا غاضهم، هما جابوه، قال لك ما عندوش مواليه وما عندوش الذاكره، ما عنده والو هذايا. ولا عندنا يجيبوه. مانيش عارف انا وراهم هذو يا سفيان. يعني هبلوني الدراري، انا نقول صح يا سكر الدار على جالهم انا. اقعد واش رقد رقد؟ ما رقدش هو. خلاص قعد في خير. هو عيان، هو معنا عيان شيخ. شوف ولادي، الراجل راه هنا ما نعرفوهش براني، وانا مانيش سيدنا رمضان، مانيش حاب المشاكل. درك هذا القصه تاعو كيفاش انا ما فهمتش. سفيان انت من جاتك الحنانه والمحبه هذه؟ يا شيخ والله غير غاضني، والله غير غاضني. كي شتو طايح هكذاك انا غير شتو قلبي راح شت التصويره ديالك وجبتو للدار. بعيد الشر في راسك ان شاء الله. تصويرتي ما لقيت وين تشوفها، تشوفها في accident. 100 سنه وانا ندور قدامك ما شفتنيش. اليوم السيد طايح دار ما نعرف واش صرا له، جات تصويرتي انا وانا راني قدامك، انا ما كتدخل خبزه ما كتدخل والو، وجايب لي راجل سخفان على الكبده وتشيلو انت في الكبده ويقزوا المرقاز، وانا قلبي راه حبه بيض مشرجمه. شيخ ريحه الوالدين هادو شيخ، ورمضان خليوه برا. انت déjà قلت لنا في رمضان لازم تصدقوا على الناس، ترفدوا الناس المساكين. سبحان الله العظيم يا شيخ. لا اله الا الله محمد رسول الله. تقول راهم ولادي تبدلوا. انا نعرفكم اسيدي، راكم ضلوا راقدين ما ترضوش خلاص، ورمضان قريب ما يجوز لكمش. اليوم هذه الفكره تاع السيد جات من برا، جبتوه ما نعرفوا لا دار لا اصل، ومات هنا. دوك صار كاش حاجه عندنا. اي وين بعيد الشر؟ قريب الشر، قريب الشر، قريب الشر مات. هاو جاي الشر درك ومات. واش نقول انايا؟ نقول لهم ما نعرفوش، نباصي عليه انايا. سفيان عمرك جبت لي حاجه مليحه من السرقه ودعاوي الشر تاع الناس، دوك عود تجيب العباد اللي طايحين، دوك اللي يمشي يطيح في الدار يسكن في دار الحاج الاخضر. ما نفتح انا clinique privée انايا، روح تاع السبيطارات وكل تجيبهم لي هنا يا سفيان. يا شيخ انت اللي ربيتنا هكذا، واش تحب واش نديروا واش نديروا؟ باصي بابا. انا ربيتك هكذا، انا ربيتك باتك، وراجل جايب السيد طايح accident في الطريق. السيد تشوفيه والله غير تجيك. ناكل الدواء تاعو، نشرب الدواء تاعو ونموت. بابا لا لا والله ناكل الدواء تاعو بابا لا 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 بعيد الشر عليك. هيا ما خلاص قبل المغرب ما نلقاش وجوه الشر. شو كيما سين، سبحان الله العلي العظيم، ما فيكمش الخير خلاص. انت الخير انت. انا رايح. l'accident ذر الفاس ده. لا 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 محمد رسول الله. هو هو حط حط حط، والله ما زلت تدوه. ها يا سيدي قعد ثم خليه. خالي واش السعيد؟ السلامة خالي. اهلا السعيد. صباح الخير الحاج. واش راك خويا؟ واش هذا السيد واش غير الخير؟ يا ودي هذا مولا خير هذا. ايوا غير الخير. هذا اللي دار فيا مزية. ايه واش؟ على خاطر اليوم في circulation. إيه. الناس كاع عندهم les nerfs ديروني klaxon. Après الطوموبيل اللي كان قدامنا درنا مع واحد يقيسنا. إيه؟ خرج يسبو هكا دير له كلام ماشي ملاوح. Après كلاوني قلوب تاعي قلت نسلك. تحاماو له. Après فتحنا تاع الحجر باش نخلو يعني. إيه؟ زنقتنا وتجي كاني على واحد ال pare-brise. وسي محمد الحاج لقيته لاصق في circulation، كسر إيه. ال pare-brise.